السلام عليكم بنات، اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا في افضل واحسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد. قبل ما نبداو كيف ما عودتكم صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الفيديو كيف ما كتشوفوا البنات راه خدام، كديروا غادي ندير معكم فطائر كتجي مورقه ومخرمشه بلا زبدة وبلا دليك. المهم كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحتاجوا 3 الكيسان تاع الفورص، 2 كيسان ديال الفينو، معلقه ديال الخميره، ماشي معلقه، المهم قياس معلقه صغيرة ما تكونش عامرة بزاف، المهم عبروا بيديكم احسن. وهذه راه سميتها معلقه ديال بحال قلتو sachet تاع الخميره الحلويات، ومعلقة ديال الخل صافي، والماء دافي. كيف ما قلت لكم 3 المعالق، 3 الكيسان ديال الفورص، 2 كيسان ديال الفينو، شوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال هذه ديال الخل، وخميره ديال الحلويات وصافي. كتعجنوا بالاخر. هاي راه ما دلكتها ما والو، شفتوها البنات كيفاش دايرة؟ غنديرها direct في البلاستيكه، هي غادي تدلك راسها براسها صافي. من بعد كنخليوها ترتاح، كندوزو للحشوه. الحشوه كيف ما كتشوفوا معايا، درت الزيت، درت معاها البصله، ودرت الفلفله. الفلفله البنات هذه كيف ما غادي تشوفوها معايا راه مشحراها، ماشي مشحراها، شويتها فوق البوطه، فهمتوني البنات؟ شويتها فوق البوطه باش كنهرس لها داك الجهد ديالها، حيت كدير الحرقة. بالنسبة للناس اللي كيعانيو من المشكل ديال الحرقة ما خصكمش ديروها هكاك بلا ما الاخر داك الجليده الرقيقة ديالها فاش ديروها فوق البوطه، كتشوفوها فوق داك البوطه، ديك الجليده ديالها هي اللي كتكون زعما اللي كنحمروها، هي اللي كتكون المشكل انها كدير لنا حرقه. كيف ما كتشوفوا معايا زدت التوابل، زدت شوية ديال الثومه، زدت البزار، ملحة، سكنجبير والخرقوم فقط صافي. ودرت دابا الدجاج، مرصوات تاع الدجاج، المهم اللي بننوا لينا الحشوه صافي. وسميتو كتشحروهم بحال هكا، كتديو تجيبو فيهم تخليهم حتى الاخر، وكتزيدوا الزيتون. زدت انا من بعد الزيتون والشعريه الصينية صافي، هو زدت الزيتون. المهم نتوما الحشوه اختيارية، الا ما بغيتوش ديروا مثلا ها هي الشعرية الصينية، الا ما بغيتوش ديروا الشعرية الصينية ما ديروهاش، ولكن من الاحسن خصكم ديروها باش كتعطيكم كمية اللي هي كثيرة، فهمتوني؟ الا ما بغيتوش ديروا الدجاج وديروا الكفتة ديروها. وبالنسبة عاوتاني الناس اللي ما عندهمش مع الفلفله ما ديروهاش، المهم لكم حرية الاختيار. ودابا غادي نديروا باش غنورقوا داك المسمن، داك المسمن نيت راه داير بحال المسمن. المهم كيف ما كتشوفوا معايا درت كاس تاع الزيت ديال الطياب، الزيت البلدي الرومية، درت 4 المعالق تاع النشا، ودرت خميره ديال الحلويات واحد ال sachet راه درتها بمعلقه عبرتها صافي. شفتوا العجينة كيفاش كتكون البنات، كتكون طالقه راسها وكتكون مدالكه راسها براسها، فهمتوني؟ صافي. كتقطعوها على شكل كويرات، 6 ديال الكويرات اللي كتقطعوهم صافي كيف ما كتشوفوا معايا، باش كنديروا وحده داخله في وحده، وحده داخله في وحده، حتى كيوليو في المجموع عندنا غير 3 ديال الكويرات صافي. المهم كتسرحوهم بحال هكا، شوفوا سرحوها مزيان باش كيجيو مورقين معانا، فهمتوني يا البنات؟ صافي كتسرحوها بحال هكا وكتزيدوا، المهم كتزيدوا دابا هذه مثلا، هذه الثانية غنسرحها وندير في وسط هذاك الاولى اللي كنت déjà قاديت معكم، شفتوها؟ ها هي غندير عليها هكا هكا صافي، وغادي نطويوها بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. شفتوا كي كتجي العجينة جاية كلها فقاعات، يعني ناجحة 100% صافي. غادي ندير الاخرين من بعد، المهم راكم عارفين البنات، من بعد فاش كتساليوهم كاملين كيوليو 3 ديال المربعات، كتسرحوهم كيف ما كتشوفوا معايا، كتسرحوهم بحال هكا باش كيسميتو، وكتقسموهم، فهمتوني؟ كتقسموا داك المربع فاش تسرحوه مزيان، خصكم تسرحوه مزيان ما تخليهمش العجينة غليظة صافي. كديروا لهم بحال هكا، كديروا الحشوه في الوسط وكطويو عليهم هاد الجهة هادي اللي من جهتي ها هي، باش ما كيتحلوش لكم في الفران، فهمتوني يا البنات؟ صافي كطويوها بحال هكا، بحال البودان، بحال الحربول كما كيقولوا ليه صافي. كديروا كتحيدوها وكتزيدوا الاخرى وكديروا في وسط منها الحشوه كيف ما كتشوفوا معايا البنات صافي. وكطويو بحال هكا. بحال كتشدوها بها عاد كتلويو، فهمتوني البنات؟ صافي راه صورت معكم غير هادو باش ما نطولش عليكم la vidéo. ها هما بعد الشكل النهائي ديالهم كي كيجي، فهمتوا؟ شفتوها البنات؟ قولي فهمتوا فهمتوا فهمتوا. المهم كتقطعوهم غير كطراسيوهم، فهمتوني؟ شفتوا كي كيجيو البنات؟ كيجيو محمرين وكيجيو ذهبيين، يا سلام، والمذاق top top top. جربوهم. يلا تهلاو ليا فريوسكم، مع السلامة حتى الفيديو الجاي، bye bye.